عسلامة، أهلا وسهلا بكم. معكم عرفات بن مرزو كالعادة في إيكولوجيا بودكاست. اليوم باش نستضيفوا معنا صديق ضيف باش يحكينا على المنظومات البرية في تونس، ليزيكو سيستيم تيرستر في تونس، باش يهزنا يعمل بينا دورة في تونس من بلاصة لبلاصة، باش يحكينا على السبيسيفيسيتي والريشيس الثراء نتاع البلاصة هذيك. للتذكير دونك ايكولوجيا بودكاست، دونك سي اون ايميسيون برودويت من ستارت اب وايز بالشراكه مع جمعيه اكسبلوراليس والدعم والتمويل من فونداسيون فريدريش ابرت. دونك كيف ما قلت اليوم باش نستضيف صديق هذا هو سي رضا العوني. سي رضا، مرحبا، اهلا وسهلا. شنو احوالك؟ الحمد لله. شكرا لحسن الاستضافه. يعيشك يا رضا. يعني نحن يعني قديش عنا نخدم مع بعضنا ولا نشتغلوا في التيران مع بعضنا؟ على القليله 10 سنين 15 سنه، 2008 يعني 2007 2008. ما انت عندك اكثر من 40 سنه في العالم هذا يعني اللي ما يعرفكش انت ناتوراليست بالعربيه، يعني خبير في التنوع البيولوجي، يعني ما مش في كاتيجوري معينه، ما بلوتو اون جينيرال متوسع الاختصاصات. بديت يعني حياتك هذه الغرام هذا بديته من الكشافة الجون سيونس لجمعية أحباء الطيور في تونس تحت قيادة سي علي الحيلي الله يرحمه. ومن بعد تحليت في المجتمع المدني، نلقاوك تقريبا عضو مؤسس في برشا جمعيات في تونس. ظهير أنت الكوفونداتور تاع اكسبلوراليس. دونك رضا يعني بعد 40 سنة ولا أكثر إميرسيون في تونس وفي الطبيعة متاع تونس، أعطينا الزبدة، أعطينا شنية بلادنا، شنية فيها، يعني فين تنجم تهزنا، في تنجم والله بلادنا. بالنسبة بلادنا فيها الخيرات الكل، فيها المنظومات اللي ما فهمش في الشمال، معناتها في شمال إفريقيا. بلادنا معناتها بحكم موقع متاعها اللي هي أعلى نقطة في القارة الإفريقية، ويزيد معناتها المساحة متاعها معناتها سريان بارابور للجزائر، المغرب، أي معناتها حتى بلاد أخرى. مي في البلاد الصغيرة دابري لا تاي معناتها المساحة متاعها إلي ريش، معناتها فيها منظومات طبيعية معناتها وبيئية في غاية الروعة، من الشمال حتى الجنوب، الغرب، الشرق. عندها تنوع، فيها تنوع بيولوجي خاص ببلادنا. هو في كلام أهل الذكر الخبراء يقول لك أن تونس فيها بالفرنسية 6 ولا 7 إيتاج بيوكليماتيك. إيش معناه ساعة إيتاج بيوكليماتيك؟ هو الإيتاج هو باش نتنقلوا في الإيتاج باش نتنقلوا من إيتاج لإيتاج، يلزم فما تغير معناتها تغير، يا اما في المناخ ولا في الامطار، فهمتني، بالتدرج، سلم تدرجي معناتها باش نوصلوا من المناطق الرطبه اللي معناتها برشا كيما الشمال الغربي، شيره مثال ملوله، برقه، شيره هذيك الرطبه يعني في الامطار، في الامطار يعني مش في نسبه لا مش في الرطبه في الامطار، معناتها في نسبه الامطار معناتها تكون مرتفعه برشا، دونك تعطي ايكو سيستيم معين. هذاك سي ليميت سوبيريور. عن الليميت سوبيريور هو اللي موجود في المنطقه هذيك. الليميت سوبيريور اللي نلقاو فيه معناتها المعدل السنوي نتاع الامطار ما بين 800 و 1200 ملم في العام. فهمتني، وقت اللي يتبدل المنظومه كي نهبطوا شويه، مثل سيره جندوبه، برقه، سبات برقه، عين دراهم، باجه، نمشيو حتى الهورين، تنقص المنظومة، تتبدل، على خاطر احنا كنا في المناخ تقريبا يعني بالاساس ماتر وتقريبا هو مناخ اوروبي، معناتها المناخ هذاك مناخ اوروبي 1200 ملم، مناخ اوروبي. نهبطوا بشويه احنا وماشيين، نبدو نهبطوا للصحراء، على قد ما نهبطوا معناتها فير لو سود، على قد ما التمبيراتور معناتها تقوى والماء ينقص. بار اكزومبل بارابور نلقاو في الليميت سوبيريور اللي هو معناتها بشيرة ملولة وتبرقة 1200 ملم، entre 1000 et 1200 ملم، نمشيو للصحراء، الصحراء اللي هي القفار، ما نقولوش قفار، ما كمان فما حياة،
اللي ما تتجاوز 100 ملم في العام. اوكي. وهذا شفت كيفاش معناتها كي نقولوا معناتها احنا عندنا ليميت سوبيريور، لا ريد سوبيريور، انفيريور، ديزير سوبيريور، ديزير انفيريور. دونك هذوما لي زيتاج بيوكليماتيك. يعني تبدل المنظومه نتاع الامطار تصنع سبيسيفيسيتي معينه لك البلاصه هذيك. وبطبيعه الحال يعني اللي يعيشوا حيوانات ونباتات في المنظومه هذيك تكون مربوطه يعني مختلفه عن المنظومه الاخرى. في كل منظومه فما نباتات معينه، فما حيوانات معينه، فما طيور معينه. خاطر فما طيور ما تنجم عندنا دي ليميت نتاعهم حسب ليتاج بيوكليماتيك تلقاه موجود فيها. فهمتك. دونك المثال نجيو علاش ما احنا نختاروا ديما من الشمال للجنوب، خاطر فما مثال فما حيوانات اللي تعيش في الفوق في الشمال ما تنجمش تعيش في الصحراء. وفما اللي في الصحراء ما نجموش يعيشوا في الشمال. ما يتحملوش البروده لانه على خاطر هما الاوريجينال نتاعهم سي صحراوي، سي لافريك سنترال. دونك بالنسبه للشمال سي الاوريجينال نتاعهم سي بلوز او نور معناتها الاوروب. بالنسبه للعصافر حتى في الحيوانات هم حيوانات ما نلقاهمش في الصحراء. فهمني. دونك هذو من الحاجات اللي تتميز بهم معناتها تونس. قلت لك رغم المساحه نتاعها الصغيره ما فيها لي زيتاج بيوكليماتيك وعلى في كل تاج في حاجه معناتها امبليماتيك لك السيت هذاك كاسبيس ولا كحاجه ولا اي حاجه كاسبيس حتى في جيولوجيا معناتها جيولوجيا سي ديفيرون من ايتاج ليتاج سي ديفيرون. فهمتني. مثال احنا في الشمال نلقاو معناتها الغابات، غابات الصنوبر، غابات الزان، الخفاف. كان نهبطوا شويه تحت الكيف ما عادش نلقاو حتى غابه، نلقاو البان اللي هو اللي معناتها هو فهمتني. نلقاو سافانا زاد سافانا هذيك سي بلوز او سود. مثال نهبطوا تحت الدرسال وتحت عرباته باش تبدل المنظومه البيئيه الكل تتبدل، الايكولوجي تتبدل. فهمني. تولي منظومه حيه نوع آخر اللي هي السافانا اللي هي شجر الطلح اللي يبدأ من بوهدمة حتى الصحراء. فهمتني. حتى أول الصحراء. فهمتني. شفت من اللي كنا في شجر الطلح كنا في البان نحى البان ولا شجر الطلح. شجر الطلح اللي هو معناتها يحمل على خاطر يحمل الطقس الحار ويحمل الجفاف. فهمتني. اللي نحن نقولوا شجر الطلح العروق نتاعها توصل حتى 50 متر في القاع باش تلوج على الماء. معناتها سي تري ديفيرون ما بين شجره اللي عروقها الفوق في الشمال كيما البان كي نديباس با ميم 2 متر دي بروفوندور واخرى 50 متر. هو تعرف يعني تو الحديث ديما نحكيو على الثراء نتاع تونس ينقصنا الصوره يعني مش ولا تخيل بالحديث باش نجموا نفهموا يعني العباد لازمها تمشي تتحرك وتمشي تشوف البلايص على خاطر نحنا محصورين فك 3-4 بلايص اللي من نبعدوش عليهم برشا. الجماعة تونس يمشيوا يمكن شوية حمامات شوية بنزرت ما ندخلوش في الطبيعة متاع تونس. يعني أنا مرة في شهر مرة في شهرين أغيانك أريون متاع 60 كيلومتر من تونس نلقى بلايص عمري اللي مشيت لهم و سي امبرسيونون. صحيح. هو مشكلة في بتاتر ثقافة ما نقولش الناس الكل اي المدينة خلتنا الزيارات معناتها المناطق معناتها المزيانة والمناطق اللي هي تعتبر من أهم المناطق معناتها في اللي تتميز معناتها بسحر يما يكون في الغابات نتاعها يما يكون في الصحراء نتاعها. فهمت كيفاش هذه المشكله التونسي تحسها معلومه زاد تحسها معلومه يعني المعلومه ما تعديش مشكله ما تتعداش والا ما تتشرهش العباد ما يشروش يتحركوا ولا كالستركتور اللي موجودين غادي سواء يعني داكوي ولا دي ستركتور نتاع تنظيم. مثلا في لي بارك ما نفهمش علاش لي بارك يقعدوا مسكرين. انا نستغربها على القليله حل بلاصه للفيزيتور وسكر 90% يعني من لي بارك نظمهم. فهمت انا ما نفهمهاش على خاطر كمواطن نحب نشوف شنو هي الثراء علاش لازمني نعمل ترخيص ونتعدى هي المشكله في لي بارك
كي تعاملت لي بارك معناتها معناتها نقولوا من 1977 اول بارك تعمل لي اللي هو زنبرة. دونك وبعد تالي توالت معناتها لي بارك، في بعد نلقاو بعد عامين 3 يجوا لي بارك. البارك كي تعمل من الاول كان سي ديزيني جوست بور لا بروتيكسيون دي زانيمو، ولا داك يعني حاجه مسكره، حاجه مسكره. يلزم خاطر انت تعرف اللي عندنا بريسك قداش من حيوان انقرض، عندنا اكثر من 20 حيوان انقرضوا من الحقبه معناتها من الديبي نتاع 1900 وحتى قبل. من اللي بدينا نتبعوا من اللي بدينا نتبعوا. دونك لي بارك تعاملوا على اساس انهم باش يعاودوا ريانترودكسيون دي زانيمو كي سون اكستان ايتا. فهمتني؟ وعلى اساس انهم سكرهم باش يحاولوا يخلقوا منظومه جديده لك الحيوانات هذيك ويتكاثروا بسرعه. لكن النظره تبدلت توا. صحيح سكرناهم باهي وعملنا الحيوانات وربينا وكل شيء وتكاثرت في الحدائق هذيك الموجوده اللي معناتها اللي تعملت خصيصا ليها. وبعد منين نصرفوا احنا؟ خاطر حديقه كي نقولوا حديقه يلزم تصرف، فما لازم مونتاج ايكونوميك خاص بها باش تقعدش على قداش الدوله مش معناتها مش تدفع فلوس مش تحافظ. يلزم توا نبدلوا السيستم تاعنا، تو لازم نحلوا الحدائق نتاعنا للزوار وللناس الكل للعموم باش يجيو. وماذا بي انا احسن حاجه تكون هي مثال شبيونت يا سيدي، حتى سوم رمزي سوم رمزي باش انا نداوم على معناتها نحافظ على الحيوانات الموجوده في وسط البارك. الدوله ما عادش تنجم، ما عادش هذيك هي عطات الدوله عملت محميات دونك قامت بالتكثير معناتها نتاع الحيوانات هذيك، ما عادش تنجم تصرف توا دور لازم تبدل العقليه وتبدل زاد العقليه شويه. دونك اللي لا اللي نعرفوا تو في المحميات اللي كلهم فما معناتها دي ميزون داك في وسط كل محميه فما ميزون داك وينجم يبيت من 10 حتى 20 معناتها فرد. علاش لا ما نستغلوهمش؟ علاش نخلوهم احنا مسكرين لين الاثاث نتاعهم مشيات معناتها تهروا ومشى؟ وعلاش ما نعرفوش احنا كان نحلوا المحميات نتاعنا اللي معناتها بالموجود توا 20 سرير في كل محميه، تو تشوف كيفاش تبدل. تو حتى العباد تو تولي عندها فكره على المحميات معناتها موسعه في اللي تو ضيقه. اي نشوف في بلدان اخرين على سبيل جوست التثقيف ونستمدوا من التجارب نتاع العباد. في امريكا مثلا في الويست كوست في كاليفورنيا اللي عندهم دي بارك كبار برشا وعندهم حاجات يعني موجودين كان غادي كيف مثلا ريدوود الشجرات السكوات طويل برشا. في كل بارك مهم يعملوا 3 بلاصة محلولة للزوار، بلاصة ما يدخل لها حتى حد كان الخبراء، وبلاصة متاع ريكرياسيون متاع كلي ادابتاسيون يتبعوا فيها وكل شيء كان باش يسيبوا فيها ديزسبيس يعني. وهكاك يحلوهم بلايص مثلا تنجم تعمل فيهم تخييم، بلايص اللي يجيو جماعة البساكل، بلايص اللي يعطيو بلاصة اللي تنجم تسكن فيها. يعني طرق التصرف في المحميات وفي البارك عديدة وتنجم تعطينا أفكار به. دونك لي بارك هذوما لي بارك اخزر خلينا ناخذوا نظرة عامة على نبداو على قليلة من الشمال في لي بارك اللي عندنا. كي نمشيو أقرب بارك على تونس العاصمة، أقرب بلاصة محمية هو يعني. بالنسبة لتونس العاصمة أقرب بارك هو بوغرنين. بوغرنين شفت بوغرنين الناس الكل ما تعرفوش. لا بليبار دي جون يقول لك كان هو ديكريتي بارك يعني سي تان بارك. تعرف بوغرين من وقتاش ديكري بارك؟ من 1980 استغفر الله 94 ولا حاجه كيف هكا فهمتني. معناتها سي قديم يسمى بارابور فهمتني. خاطر اول لي بارك كما قلت لك هي زنبر اول بارك هي 1700 مع 977 ظهر لي. وعندنا 3 بارك اللي مع بعضهم اشكال بوهدمه والشعامبي. دونك 3 بارك هذوما 1980 وبعد تالي بشويه معناتها 94 جاء بارك فهمتني 97 وهكاك حتى بوغرنين. شنو فيه خصوصيات انا اللي نعرفه على بوغرنين؟ نجموا نطلعوا نيفو معين وين ليكوموزي غادي من بعد ما عادش نجموا نطلعوا. نقول لك باز ميليتير وسكر لك لا محلول للعموم. وسيدي جا فما فيه مهرجان بوغرنين ايه ما فوق في جبل تطلع. لا تنجم تطلع وتنجم تمشي. ما تخلصش فما الزون ترانسميسيون ميليتير فما زون ميليتير اما تنجم تعمل بورتور نتاعك عادي ما فما حتى مشكل. شنو فيه حاجات خاصه حاجات خاصه نتاع بوغرين. هما تعمل البارك على اساس انه باش يسيبوا يعملوا فيه يربوا فيه لي موفلون اللي هو نوع من المعيز نقولوا معيز سوفاج
فهمتني. دونك كان يعيش غاديكا بون عملوا صارت ريانترودكسيون وسيبوا كعباد، لكن ما نجحت بيتاتر نجحت، اما بيتاتر على خاطر فما الضغط نتاع المصيد العشوائي والبراكوناج هو اللي معناتها نجم. وما لازمك تتبع، ما تعرفش فك الجبل هذاك الكل يمكن تعمل زيد على خاطر عندنا في اسبيس نتاع بلانت هي اللي السيكلاما. السيكلاما معناتها نبته معناتها محميه في تونس، دونك موجوده في بوغرنين، تعمل البارك زاد خصيصا لحمايه النبته هذيك. يعني نجموا نعملوا بارك على حاجه على ان سبيس. هو اقصد مش نعطيك راهو كل بارك موجود في تونس راهو تعمل خصيصا الحاجه، خصيصا لان انيمال ولا ان بلانت. فهمتني. بار اكزومبل عندنا بوغرنين قلت لك على السيكلاما، معروف معناتها بالسيكلاما برشا، معروف زاد بالغابه نتاع التيا نتاعو معناتها العرعار، شجر العرعار. دونك بريسك المسيف نتاع بوغرنين، الرصاص، جبل الحليليفه، دونك سي لا زون او لا دونسيتي نتاع العرعار سي معناتها اكبر دونسيتي موجوده في الشيره هذيك. دونك جوست سي لا بروتيكسيون نتاع الشجره هذيك ونخلوها اللي قريبه منا واش قصي، وكان تبقى معناتها في المستقبل سيرا بيان. فهمتني. هذا اقرب بارك. ثم عصافر معينين يكونوا موجودين في المحيط نتاع بوغرنين يعني خاصين بريسك العصافر هم عندنا ليغل رويال دونك يعش في الزون هذيك في الرصاص. لا في بوغرنين عندنا كوب ليغل رويال، كوب ليغل بونيلي. شنو كوب يعني واحد كوب الواحد؟ اي على خاطر ليغل رويال سي التيريتوار نتاعو كبير برشا. ما هوش صغير مش كيما العصافر الاخرين. دونك سي تناقل دونك ديباس متر 80 بريسك 2 متر اللي فهمت. دونك يصطاد الارنب يفو موا قداش بليس كو 200 300 هكتار باش ينجم هذاك التيريتوار نتاعو. دونك عندنا في بوغرنين نقدموا لقدام نلقاو الرصاص من غاديك وهكاك نلقاو كل مسيف بريسك نلقاو فيها نكوبل. فهمتني هذاك المويان. فهمتني. ومازالوا يعني موجودين غادي ثم مشاريع يتبعوا يعني يشوفوا بالطبيعه فما معناتها متابعه ما نقولوش معناتها كل عام مي دي طون ان طون. دونك نمشيو دي زانفونتير معناتها نشوفهم مازالوا موجودين. شنو بار اكزومبل كيما عندنا تو في جبل الرصاص المشكله الكبيره هي نتاع اللير نتاع الريبرودكسيون اللي عاش فيه معناتها فين يعش النسر هذا معناتها الليغل رويال فما كارير من معناتها قاعد يخرب بتاتر هذاك دون لي بروشين معناتها مازال يخدم هو الكارير مازال يخدم ولي سي ديجا ولا معمل سيمان معاه من تالي دونك بتاتر هذاك تو باش يبدل برا شوف يا ما يبدل يا ما يصير الانقراض نتاعو مش المكان هذاك. قلت لك احنا بوغرنين كان نمشيو 60 كيلومتر بار اكزومبل فير لو نور باش نلقاو اشكل وشكل سي ديجا تعمل المحميه نتاع اشكل تعملت. ايوا احنا نعرفوا تعمل خصيصا بذمه البقر الوحش اللي نسموه هذاك البيفر. ورغم اللي من السبيس ماهيش معناتها انديميك معناتها مش تونسيه معناتها سيتي انترودويت بار البيات. وبالرغم من هذاك عملنا لها يعني نحن هذاك تعاملت المحميه دونك بور بروتيجي البوبولاسيون اللي موجوده اللي تو ما تعداش يمكن حكايه وسط 50 دانديفيدو مي تطلع وتهبط سيلونتي معناتها الريبرودكسيون تاع لي بيتاي اللي فما موجوده غادي. بس سي امبرسيونون اشكل على خاطر البيزاج نتاعو فجئي تكون ماشي هكا في تضاريس معينه من بعد تلقى 300 متر هكا جبل هو اشكل عباره على جزيره راه هاي جزيره ودائره يعني كان نقولوا احنا اشكل جزيره على خاطر عندنا الماء يدخل من البحر اللي هو بحيره منزل بورقيبه وبعد فما كانال يربط بحيره اشكل. البحيره نتاع اشكل اللي معناتها تحوق معناتها تدور بالجبل مش الكلها لا الكل وقت معناتها يمكن يصب المطر لا وقت صب المطر ديجا وقت صب المطر تلقى روحك في الكيس هذيك سي ديجا هذاك فوق الماء انت تمشي يبدا مدور بالماء. دونك شفت فما منظومه معناتها زونيميد فيه تلقى الزونيميد وتلقى الجبل
الزونيميد هذيك عندها كانت بون توا خساره المنظومه نتاعها مع اللي براج تغيرت مع البراجات تبناو عليه 6 براجات 6 براجات اللي كانت معناتها اشكال تصور كانت مطمور نتاع حوت اللي هي يخرج من البحر الحوت من البحر يبيد خسرتو لونغي تبيد وتولد غاديكا وبعد تالي ترجع للبحر. توا نلقاو 6 براجات مبنيين على اشكل على البحيره نتاع اشكل اللي نقصوا في الماء الحلو. اما في بالي لقاو اتفاق من بعد باش يسيبوا الماء. ما تنجمش تسيب المشكله، ما تنجمش مربوط بالعوامل المناخيه. اذا كان ما تصبش المطر ما تنجمش تسيب الماء اولى للعباد يعطيك مش تولي الماء او للعباد او للفلاحه. هذه المشكله اللي هما كان في الاتفاقيه من الاول انه في كل براج معناتها باش يسيب ديما كونتينيتي دو لو يدور حتى ما فهمش مطر لازمك تسيب باش تنجم تغذي البحيره. لكن اللي صار العكس معناتها لقينا روحنا في شح نتاع ماء سيرتو عن التغيرات اللي نقولوا احنا مناخيه وكل شيء والساعه معناتها الانسان استراتيجيك دونك الانسان اولى من الواحد. مي كومام ضيعنا منظومه كامله. ايش اللي كانت تستقطب في قداش في من 200 500 300 الف عصفور معناتها عصفور طائر شتوي يشتي في الجزيره اليوم نلقاو ما نفوتوش حتى 20,000. سي معناتها سي كاتاستروفيك فرق بعيد واضح. معناتها وقت انت كنت في منظومه تعج وكانت تدخلنا تنجم تدخلنا راهي على السياحه البيئيه معناتها مداخيل. معناتها اذا كان نمشيو في النمط كما قلت لك انا كل بارك تدخل له تدفع معناتها تو باي عنده سيرفيس يقدموا يعني لك انت باش توري فما دي سوبسيرفاتوار باش معناتها العصافر الخفافش الحيوانات دونك تنجم تعيشها وتنجم تدخل دي ديفيس. احنا نشوفوا اليوم في العالم اللي سيرتو البيرد واتشينغ في العالم الكل تلقاه ينظم روحه من اول عام باش يمشي لك ما نعرفش انا الماليزيا البقايا اللي ثم نوع من السياحه هكاك السياحه يعني. وسكوت شير في بالك النهار معناتها نتاع السياحه البيئيه معناتها اقل حاجه من 200 ل 400 يورو في النهار. شويه مش هذا شويه نوع اخر من السياحه اللي سيلكتيف اكثر يعني. في تونس نجم تلقى بلاصتها سيلكتيف تلقى بلاصتها على خاطر احنا قلت لك احنا عندنا برشا منظومات تنوع منظومات معناتها الاحيائيه في تونس متوفر معناتها تنجم دخل الزائر راهو تنجم هو بيدو ساعات ما يصدقش. انا ينجم يجي باك يعني يجي واحد في 7 ايامات يشوف 6 حاجات مختلفه راهو معناتها انا ساعات يجيو معايا دي سيترونجي معناتها ما كانش ما يتصوروش اللي تونس معناتها بك الريشيس هذيك وبلاد صغيره في نهار شقها الكل تشوف المنظومات الكل الاحيائيه نتاعها سي تري ريش. باهي بعد اشكل كان نمشيو فير لو نور شويه تنلقاو جبل الشيطانه اللي هو توا كرياسيون نتاعو توا سي معناتها ريسامون. جبل الشيطانه الجبل اللي فوق كاب نيغرو تبع نفزه تابع هو في معناتها المساحه الريجيونال ما بين ولايه بنزرت وولايه باجه شطر في باجه وشطر في بنزرت فهمتني. لكن يقولوا جبل الشيطانه هو جبل الشيطانه تعمل كله جبل على حاجه على خاطر التوربيير. شنو هي هذه التوربيير هي اللي نقولوا بلاعه اللي يعرفوها باللغه نتاعنا بلاعه اللي هي تراكم تاع اوراق نتاع الاشجار معناتها على مداد السنين على مئات السنين والاف السنين تكون معناتها طبقه اللي كما مثال في البلاعه نتاع هذه مجن الشيطانه البروفوندور نتاع الفاز معناتها 18 متر وتراكمات نتاع ديفاز نتاع اوراق نتاع الاشجار اللي طابت من الجبل تراكمت فك المستنقع هذاك دونك عملت كوش نتاع 18 متر. ايش معناها يعني كي الرمال المتحركه هذيك اللي تحط فيها تجبدك وقت تطلع تتعدى انت فوق منها سيرتو تبدا فيها الماء تعمل هكا تبدا تجبدك بشوي بشوي تهبطك. دونك انا حصل لي شرف تعديتها سلامات هذه شيحة تعديتها بريمو ما حسيت وقت وصلت للنص كان ما جيتش نمشي با معناتها فكا معناتها خفيف تحس تجبد انت في كل با تحطها في مساقك تعمل هكا تهبط بيك
لكن ساعتها شايحه دونك واتت 2 ما صبتش المطر شايحه دونك دونك هي وحدها منظومه في حد ذاتها. هي وحدها منظومه. عندك البحر فوق حتى المنظر نتاعها سي هي اللي تنجم تشوف الجزائر. وعلاش راح تعملت معناتها التربيه هذيك زاد الخاصيه نتاعها خاصيه قلنا معناتها لي تربيه معناتها يونيك بريسك اللي هي فيها نبته النونيفار. النونيفار نبته تطلع معناتها فوق الماء فيل فوق الماء معناتها المكان الوحيد اللي يوجد معناتها يوجد فيه النونيفار في تونس. دونك شفت كيفاش كل خاصيه كل معناتها حديقه بريسك معناتها تتكون حسب الحاجات مش حاجات نقولوا معناتها اللي معناتها لي بلانت ولا لي زانيمو اللي يعيشوا في البقعه هذيك. منين ندخلوا لها الحديقه؟ هي نورمالمون ندخلوا لها على طريق سجنان وبعد سيدي مشرق سيدي مشرق قبل وين سيدي مشرق المنجم نتاع الحديد منجم تمره. في المدخل نتاع منجم تمره تدخل ديريكت دونك بريسك توصل فما برت لا اله محمد رسول الله. نوصلوا البراقه نتذكر مره مشيت لها البراقه تخليها القدام. اما فما منطقه صغيره كيف الاحمر مش منطقه صغيره حاسيلو اثار فيها هي مزيانه برشا البلاصه هذيك بكل الغابات نتاع النفزه وخرقاليه ودمين فيها الخفاف دونك فوق في الجبل واللاك نتاع التروبير لوطا. وعندك في الديزيام بلون تلقى البحر معناتها من فوق تقول حديقه معلقه. انت وقت تشوفها سيتو من الطياره تقول حديقه معلقه في وسط غابه وتحتها البحر. دونك سي اكسترا اوردينير فهمتني. دونك هذه معناتها نمشيو شويه هكا فير لي نور قلت لك فين نمشيو. كان نزيدوا نمشيو شويه ما نبعدوش بعيد ندخلوا على جيست نفزه وشتاتا نلقاو جبل الخروفه. خروفه محميه تسمى جبل الخروفه سي محميه توا على خاطر خروف. علاش جبل تعمل المحميه على المقعد الحصان الصغير البوني المقعد اللي موجود في المنطقه هذيك. دونك واللي توا للاسف التوا ما قدرناش باش نحافظوا عليه واللي بريسك ان شاء الله نقول انا ان شاء الله مازال كعبات ان شاء الله نجموا معناتها نشتلوا منهم ونتكاثروا. كانوا يعيشوا سوفاج غادي اللي كانوا سوفاج في الغابه في كلها. دونك في 2010 تكونت معناتها المحميه بذمتهم هما وتحطوا دون كيلكو كوبل دون لي زونكلو وتكاثروا في وقت ما. لكن جات الثوره ضيعناهم. برنامج ما عادش ماشي ما عادش تنجم كيما نرجعوا للمشكله هي توفير معناتها المرعى عليهم توفير الماكله لهم لا كونتينيتي يعني حاجه يعني تاخذ وقتها على خاطر شنو انت حطيت حيوانات. انت حصان ولا بوني يلزموا في النهار على الاقل 10-20 كيلو معناتها كونسونطري معناتها حشيش شايح فهمتني. فلوس هذيك جيستيون تسمى. فما خدامه باش يمدوا له الماكله معناتها باش يعلفوه باش ينظفوه. الدوله ما عادش توصل ما عادش نجم خاطر ما عندناش. والمشكله ما عادش عندنا بارك ولا عندنا انفنتين دو بارك وبليس سو ما عندها بار لي ريزيرف. دونك هذوما المشكله تولي مشكله عبء كبير يولي على الدوله. دونك هذاك علاش نقول انا ديما نقول يلزمنا نبدلوا طريقه معناتها الجيستيون في لي بارك نتاعنا. باهي نمشي نقدموا قدام شويه نزيدوا شويه غير الغرب شويه نلقاو محميه. لا بس انا فما محميه جديده اللي هي غابه الزين جبل عين الزين واد الزين. هذيك محميه جديده وقتاش تعملت هذه الدرنيير مون سي 2010 هذا كيف معناتها الاخرانيين فهمتني. فيها محميه هي واد الزين هذاك محميه على خاطر فيه الزين والزين معروف اشجار ماجيسيو كبيره فريمون سيرتو في الصيف تضل بالكدا ما نجيك باللي نوصفها معناتها سيرتو الجمال نتاعها ما فهمتني. واللي مش نجموا نوصفوا العباد تحاول هكا تسرح معنا ونستدعوهم باش يمشيو سيرتو في الاعمار نتاعهم معناتها عمرهم برشا كبير فهمتني. دونك تلقى شجره بال20-30 متر وفوق منك وانت في وسط غابه تدور في موجود زين في بلايص اخرين في الجزائر موجود. في الجزائر نوصلوا حتى شويه للزين حتى لشيره القاله والشيرات هذيك. دونك مش برشا فهمتني. دونك في الاطلس تولي فما انواع نتاع اشجار اخرين مي بريمون وادي الزين هو في وادي الزين فما عين الزين والتريزير زاد هي كيف معناتها محميه طبيعيه
دونك تابع البارك. نمشيو من واد الزين من لاجار معناتها قلنا تو باش نمشيو لحاجه اخرى، نمشيو للفايجه. الفايجه المحميه نتاع الفايجه علاش تعملت؟ دونك قلنا واد الزين على خاطر الزين. في الفايجه قلنا بارمي فما دي سبيس كي سون ايتان في بلادنا، ونحبوا معناتها نحافظوا على البقاء الثروات معناتها الحيوانيه اللي بقت لنا. دونك عندنا لي سيرب دي بربري اللي موجود في الريجيون هذيك مزيان برشا هذاك مزيان. دونك سيرتو لي مال وقت الريبرودكسيون عندك ما تشوف لي القرون نتاعو الاستعراض نتاعهم. دونك فما ما عندك ما تشوف. وشنو هي الكميه نتاعهم بداو توا حاليا ملي تعملت المحميه معناتها نتاع شو اسمه الفايجه. دونك تكاثر وقع كيما قلنا سكرنا فما اونكلو تسكر كومبليتمون ما حتى الفيزيتور كو بور لي شيرشور كيما قلت انت فهمتني هذيك. وعندنا لونكلو الثاني هو بور لي فيزيتور وفيها كالحجره هذيك حجره العظيمه اي كيف النكشه كيف النكشه امبرسيونون يعني كي تشوف حاجه كتقول ماكش في تونس. ساعات واحد فما ساعات وقت اللي بارطاجيو في الفيسبوك الحجره هذيك فما اللي تصير يقول هي فين نحن في بلادنا وقت تطلع حجره محفوره الدروج محفوره 50 متر تطلع له فوق والمنظر الخلاب اللي بتشوف من فوق سي امبرسيونون. دونك هذوما بقى وانت فما لي بلوز امبرسيونون في الفاجه اللي هي اللي على حدود الجزائر. المناظر اللي على حدود باللي نوصفها لك ما توصفش الى مدى البصر يعني غابات والميديتي والغابات والفهمتني وقت تدخل في غابه تلقى ليميت وفما نوع تاع سيكل ماء اخر زاد موجود غاديك. دونك في الريجيون هذيك دونك سي اكسترا اوردينير معناتها. انا واش خصو كان توانسه حتى بون هي راي محلوله ديما نقولوا راي محلوله ما غير المشكله نتاع على خاطر انا مانيش عارف ساعات يسكروها بيتيتر المشكله مو على خاطر تو ملي جينا من الثوره لتوا ماك تعرف المشاكل. دونك نجموا نحتاطوا اما كانت تتحل معناتها تكثروا معناتها المشاريع سيرتو نتاع السياحه البيئيه وتكون فما دي فيزيت غيدي افيك دي جون معناتها كاليفيي pourquoi pas. لا اول حاجه زاد نوفروا زاد كما تعرف انت السياحه معناتها سيرتو الايكولوجيه في الشمال الغربي هي في الشتاء. في الشتاء المنظر نتاع الشتاء معناتها الشتاء نقولوا شتاء عند راها شتاء وصيف راه الشمال الغربي. في الشمال الغربي الصيف صعب شويه الصيف صعب شويه اما مش الشتاء حتى الربيع سي لا ماير سيزون دي ماير سيزون هذوما على خاطر بون فما ناس ما تعرفش تقول اللي في تونس احنا عندنا ثلج. لا باش ثلج نعرف ولا لا لكن تو تمشي في الصحراء يستغرب ساعات نسال واحد يقول لك يستغرب اخي احنا صحراء في بال مش في بالهم صحراء فهمت كيفاش. لكن انت ما تنساش المناطق ما قلت اللي يبدا يصب الثلج شطر تونس تتصب في غاديك اسكو وفرنا لهم ما يلزم كيما صارت تو قداش مره ديرنييرمون اللي تحاصروا لعبات غاديك. لا هذاك اسمعني هذاك موضوع معقد على خاطر الانفراستركتور كي تصب عليها انت ليله كامله ثلج بتبيع باش تسكر اي ما زلت ما عندناش احنا ما زلت ما عندناش ثقافه راهو زاد انا اون توت اوبجيكتيفيتي مثلا عين دراهم الكياسات اللي توصل لها مريقله على لا عين دراهم مستويه يعني بيان ديسيرفي عين دراهم بيان فيها شويه يعني بني متير فرنانه فهمت ثم يعني قلنا احنا فما ساعات ما كيسات يتسكروا يعني لا هذيك داخل كي تسكر كيس راه داخل في اللعبه راه لعبه المغامره في المغامره في اللعبه نتاع المغامره اي داخل في المغامره خاطر انا باش نمشي نتفرج زاد باش نمشي يلزم نعمل مغامره نحس ما اللي انا شخت فهمتني حتى الحصره راهي باهيه راه حتى تعلم برشا حاجات لا هكاك متفق معك. اسمعني باش نتعداو لحاجه اخرى اللي هي ماهيش بارك لكن يظل لي عن 7 سنين نخدموا عليها ونحبوا نردوها بارك اللي هي في على ضفاف واد معناتها في واد مجرد العظيم. دونك احنا نقولوا واد مجرد تونس الكل معناتها تاريخ تونس تاريخ تونس يعني ايكو سيستيم وحده هذاك. احنا نقولوا ان شاء الله في بريسك تو في كل ولايه فما حديقه فهمتني وطنيه باجا عندها شطر حديقه اللي توا في مسجد الشيطانه ان شاء الله احنا نقولوا في المستقبل يكون في واد مجردة على ضفاف واد مجردة سيرتو خاطر الايكو سيستيم غادي زاد كيف امبرسيونون سي الميم تاع واد مجردة كيفاش يهبط وقبل ما يدخل الريزيرفوار نتاعو
اللي هو سد سيدي سالم، يصنع منظومة متاع مناطق رطبة ثرية برشا ومتغيرة، وحتى جماليتها شيء يعمل كيف صحيح. هو المجرى بالنسبة احنا إن شاء الله نقولوا احنا نوصلوا في نطاق الجمعية ومع مش الخدمة يعني الخدمة تكمل باش نجموا معناتها نحسنوا في شنو الحاجات الحيوانات اللي موجودة في البلاصة هذيك في شيرة باجة في واد مجردة؟ بالنسبة في المنطقة هذيك سيرتو في الواد مجردة اسمها هذه بلاصة ما بين المخشبية نقولوا احنا عطينا المخشبية خاطر هذيك ما بين المخشبية وهو واد باجة. سيرتو واد باجة ومستوتة. واد باجة هو اللي صنع ليكوسيستم نوتر ايكوسيستم. انا نقول نشبهه بالكامارك ان شاء الله نهار اخر معناتها لو يكون عندنا كامارك خاطر فريمون توا الفيجيتاسيون اللي فيه ليتيفا ولي روزوليال الموجوده معناتها مش موجوده في حتى خاطر كانت موجوده في يشكل. شفت المنظومه هذيك كانت بريسك في يشكل عندنا منها وقت اللي فيه الملح له من نشكل كل مشى. دونك توا المنطقه الوحيده اللي بقت لنا في معناتها عندها الجماليه نتاع المنظر نتاعها والاتساع بريسك اكثر من 10,000 هكتار معناتها هذيك المساحه الكل دي روزو دي تيفاي دونك سي امبرسيونون سورتو بور لي زوازو بور لي بيرد واتشينغ. دونك سي اوتر شوز. نجموا نهار اخر نجموا بروكو با ان سيت بروتيجي ويكون الحديقه وتكون باجة عندها فريمون البصمه نتاعها البصمه نتاعها فهمتني. نكملوا دونك نحن في باجة وصلنا لباجة احنا باجة دونك من باجة دونك زاد فما مناطق اخرى راهو مازالوا هما سي با كريي دي بارك عندي دي بارك مي كوميم في البرنامج ان شاء الله نقولوا احنا سيرتو تابل كي نهبطوا شويه فير الكيف فهمتني تابل نتاع جوجورتا ماهيش كلاسي مازال كلاسي مي ريزيرف دونك فهمتني نقولوا احنا شر مازال ثم خدمه له فما خدمه كبيره فيها فهمتني خاطر هو تابل جوجورتا هي بيدا واحده منظومه وحدها. نمشيو ربوع سليانه فين نلقاو جبل السرج. جبل السرج كومون جبل السرج برقو شيرات عين بوسعديه اللي بجنب في جبل برقو. دونك كانت قبل معروفه توا ما اكثر الصغار ما يعرفوهاش مي عين بوسعديه سي فريمون سي حاجه اخرى. جبل السرج علاش تعمل جبل السرج؟ علاش قلنا ديما احنا ما نرجعوا الحيوانات اللي نقرضوا. دونك سي ديرنييرمون من 2011 2012 14 بريسك معناتها وقع ريانترودكسيون تاع الغازال كيفي. هذا الغزال ديال البلاص ذكرت جابوه مع الاسبانيور وقتها مع الاسبانيور معناتها جبنا قد جبنا يمكن حاسيلو عدد باهي توا قاعد تكاثر فيه وان شاء الله معناتها في المستقبل باش يقع تسيبه في الجبل باش يعيش كيما كان. تعاملت المحميه هذه على خاطر هو وعلى شجره فما شجره موجوده كونش في الجبل السرج هي ليرابل شجره ليرابل. دونك عندنا بالعربي معنا هذه اللي ورقه برشا الوان. الاوراق اللي هي معناتها يستحمروا احمر موجودين في كندا لا ولا في كندا بار اكزومبل موجودين فما بلاد حتى العلم نتاعها الورقه كندا فهمتني. موجود عندنا في تونس ليرابل موجوده في جبل السرج والمكان الوحيد اللي موجود فيه ليرابل. كيفاش شكون دخلها؟ شكون؟ لا موجود ناتوريل موجود انديميك موجود في الجبل. دونك فما عندنا بوبيلاسيون صغيره فهمنا وعندنا نوتر بوبيلاسيون تاع دي سيبري زاد نوع تاع سيبري انديميك. شنو هي سيبري؟ كيما السرول نوع كيما السرول فهمتني موجود كلش في الشيء معناتها في الجبل هذاك ورغم راهو الصغر المساحه نتاعو دونك بريسكو اصغر بارك معناتها في ما بين اللي بارك اللي موجودين في تونس الكل فهمتني. لكن ديما عنده خاصيه علاش قلنا احنا كل منطقه عندها ان بلانت ولا ان انيمال خاص خلينا نمشيو في ديمارش نتاع كونسيرفاسيون ولا بريزيرفاسيون ولا فوالا. تو احنا قلنا السليانه كان نمشيو فير سليان بالنسبه للسرج هو راه تابع القروان وتابع سليانه. دونك ان بارتي منه في القروان وان بارتي في سليانه. يعني نمشيو فير لو سود شويه نلقاو الشعابي. الشعابي معروف الشعابي ما غير ما نقولوا الشعابي معناتها ليمونس مونتاني معناتها اعلى قمه في تونس اللي هي الشعابي. يعني
الشعابي تعمل زاد باش يحمي هو خاصة عن الموفلون، فهمتني؟ فما دي موفلون غاديكا بريسك تاو اون ناتور، فهمتني؟ هو زاد باش يحمي زاد فيه الدونسيتي نتاع غابه ياسر سو فيه البان، معناتها الخاصيه نتاعو بالبان، هذاك علاش وقع الحمايه نتاعو. يعني ثم شكون مازال قاعد يتبع عشان اللي صاير في الشعابي؟ والله يغزر لي خاطر تو العوام الاخرى كنا سمعنا والجوج معناتها. انا الشعابي ما دخلتلوش من 2008 بعد تالي ما فما دي مانيفستاسيون صاروا ما تعرف كيما تواجد معناتها المشاكل اللي صايره ما حاولوا باش يخلوها كوصول الحرائق اللي صارت فيه. دونك لازم تشد وقت شويه باش ترجع الاصل كل شيء، معناتها الغابه ترجع كما كانت. ما عندناش حتى فكره. دونك احنا وقيت نقول وقيت باش نمشي نعملوا ميزاجور، يعني ميزاجور شنو اللي صار وشنو اللي كان وشنو بقى. يعني دونك وقيت ان شاء الله انتم معناتها ياخذوا خاصه وزاره الفلاحه تاخذوا بعين الاعتبار الحكايه هذه وتتماشى في معناتها التنظيم خرجات علميه معناتها ريغوليرمون. اي باش نقيموا شنو صار في العشريه الاخرانيه، فهمتني؟ شنو اللي بعد الحرائق اللي صارت فيه والتدخلات نتاع الارهابيين كل شيء، نشوفوا شنو صار، شنو بقى من الحيوانات، شنو مشى على الاقل مسح كامل المساحه اللي تضرت. فهمتني؟ دونك ان شاء الله معناش نحن عموما الجيش يبدا فيه الاختصاصات الكل. في الجيش نحن في تونس معناش اختصاص بيولوجيا ولا ايكولوجيا ولا كذلك المشكله معني هذيك المشكله مع الناس. الجيش نقولوا جيش لا نقولوا جيش نقولوا منظومه كامله مؤسسه كامله. انا ما نعرفش لا هو ما عندناش تو موجود بالنسبه لمسح الخرائط عند الجيش. دونك هو اللي عنده الحكايه دي. ينجم تدخل في دراسات راهو سيرتو ينجم يعاون الجيش بالكدا. اما الجيش اذا كان انت تعطيه الافكار راهو ينجم يمشي معاك. راهو احنا جربنا باريزامبل في برشا مناطق اخرين ودخلنا مع الجيش والجيش كان معاون، راهو يعاون بصفه غريبه سيرتو البحث العلمي. دونك منظمين والبحث العلمي منظم يعني يعاونك سيرتيرا ويعاونك بالامكانيات اللي عنده الكل. اما انت يلزمك تعطي زاده شنو انت تحب زاده حاجه واضحه. مش يجي يقول لك اجي انت عامل انت تقدم حاجه واضحه وتكون مقننه وعن طريق معناتها كل شيء معناتها امور قانونيه. دونك ينجم يعاونك ما فيها شيء. اما نحو فكره اللي الجاي انت يلزم شفت راي توتيني مونتاليتي. فهمتني؟ خاطر الكل حتى في معناتها الداخليه راي تتعاون راي مع الباحثين والكل بصفه وحتى مع المواطن راهو ما تقولش مع المواطن. هذاك موضوع يهم. لا نحكي لك انا على اساس انه الجيش كمؤسسه يعني تنجم في وسطها يعني اختصاصات عدة. باهي موضوع هذا موضوع احنا نطرحه يعني. باهي نزيدوا نهبطوا خلينا نمشيو فير لو سود وبعدين نرجعوا من السير. كي نهبطوا بعنا الشعابي بعد نلقاو مذيله حديقه مذيله. دونك مذيله لا سيدي بوزيد والقصرين ما بين مذيله جبل مذيله. دونك جبل مذيله اللي هو الكونتينيتي نتاع الشعابي بريسك فيه نفس الغابه اللي هي البان كي فهمتني متكونه من البان. دونك جبل مذيله جيست باش يحمي الغابه على خاطر بريسك اخر غابه هذيك في الزون اريد اللي معناتها في المنظومه الاحيائيه يعني هشه يعطيك صحه. دونك قال الحمايه نتاعها. دونك جبل مذيله تو محمي معناتها والمذيله نجموا ندخلوا له تو شعابي نعرفوا راهو نجموش. لا المذيله مازال مسكر شويه. الشعابي تنجم تدخل بون شعابي راهو تدخل كانت قبل راهو لا نحكي على تو لا المذيله مازال مسكر شويه خاطر في البحث العلمي تنجم تدخل ما الزوار مازالت مسكر شويه. فهمتني؟ مازال ما خاطر مازالت فما حاجات مازالت مش كامله. دونك هذاك علاش مازال مسكر. دونك نمشيو فير لي سود شويه نلقاو سيدي بوزيد نلقاو محميه بوهدمه. بوهدمه معروفه. محميه بوهدمه اللي هي بدايه معناتها انت مش قلت لي سافان بدايه اشجار الطلح
اشجار الطلح اللي هي معناتها المكان الوحيد اللي بقى فيه واللي وقع معناتها تكثير معناتها تكثير معناتها نتاع لي بلانت فيه هو بوهدمه. دونك في بوهدمه خساره اون بيردو في الثوره اكثر من 4000 شجره قصوهم قصوهم ساعتها اللي معناتها دي براكونيت نقول فحامه فهمتني. العباد قصتهم على اساس باش ياخذوا فحم. تصور انت شجره عمرها 100 سنين جيت تقصها جي 3000 شجره. دونك كنا بيردو 3000 شجره. مي كومام المحميه عملت قامت بدور هام اللي هو تهجين معناتها تربيه عن طريق البذور. زرعت مشاتل وقاعده توا تزرع في تغرس معناتها في اللونتوراج نتاع بوهدمه حتى العرباطه. وانت فهمت الشيء هذيك الكل. شنو هي الحيوانات اللي نلقاوها؟ الحيوانات اللي قاعد معناتها موجوده فيها كيما العاده اش قلنا احنا اللي ما نقرضوا قاعدين نعاودوا الرينترودكسيون تاعها. دونك نلقاو فيها لاداكس لوريكس غزال الريم غزال الخساره كانت عندنا اللي بقت لنا الدما اللي كان الدما هي غزال نوع نتاع غزال انقرض وقع الرينترودكسيون تاعو وكل شيء. وصل في فتره وصلنا 30 معناتها راس 30 انديفيدو توا خساره بعد معناتها بعد ابارتير دي 2010 انقرضوا كلهم بقت حتى كعبه فهمتني بحكم البراكوناج اللي صار في الثوره. دونك مش مشكل ان شاء الله هذيك تو سي عاود انقراض من جديد فهمتني. ما تنجمش تعرف على خاطر تو مادام ما ثماش يعني جرد. لا بالنسبه للحكايه بالنسبه للحيوانات هذوما المنقرضين راهو فيهم جرد وكل شيء واللي وقع الرينترودكسيون تاعهم كيف قاعدين يتبعوا يعني. قاعدين يتبعوا لا هذوما قاعدين يتبعوا وقاعدين فما جمعيات تتبعوا وفما حتى عن طريق معناتها في البحث العلمي كيف. دونك احنا في بوهدمه مثلا نلقاو لوريكس ولا داكس والغزال ونلقاو النعامه زاد كيف اللي انقرض زاد موجوده غاديك فهمتني. الموفلون كيف والوقع تو في معناتها تسيبوا في جبل عرباطه نلقاو اون ناتور الموفلون بريسك في الزون هذيك الوحيده اللي هو عندنا في جبل عرباطه وعندنا تناجر بعد فيزا غوال. دونك هذوما الخصائص هي محميه بوهدمه تعملت اكثر حاجه على الغابه نتاع الطلح لإعادة معناتها غرس غابة الطلح اللي كانت متواجدة قبل. واسكو نجموا ندخلوا لهم بالنسبة لبارك بوهدمة تدخل العموم محلول للعموم. دونك فما حتى مشكل سيرتو أيام السبت. ايش معناها محلول العموم؟ يعني تدخل من غير ترخيص؟ ما غير ترخيص تمشي غادي في تمشي غاديك تعمل دورة تمشي تشوف معناتها الحيوانات. ما تنجمش تبات تنجمش تخيم. بالنسبة للتخييم لا. بالنسبة للمبات إلا للباحثين هذوك مع خاطر هم مخول اليوم باش يتبعوا سير تيران. دونك الليل ونهار معناتها الحياة معناتها الموجودة في المحمية هذوك من المخول باش يبات. أما موجود الأماكن معناتها اش قلت لك أنا موجود فما 3 ديار ولا قد معناتها ينجموا يبيتوا 20 نفر. وهذاك علاش أنا قلت علاش في المستقبل بروكوبا العائلات تجي تقضي نهارين 3 وتكون بيونت. كاينو في فوتير ما نقولش انا بسوم ما يسوم اللي هو يقول باش استمراريه الحديقه واستمراريتك الحيوانات اللي متواجدين. علاش انا نعطيو مثال في لي زاداكس معناتها نقص منهم 3 على خاطر ما عادش فما امكانيات ما عادش فما علفه ما عادش فهمت كيفاش. دونك هذه الحاجات اللي تخلي نو مي كومام جاب ربي احنا في المحميات فما ديما المحميه الام والمحميه معناتها هي اللي تمول معناتها المحميات الاخرين. فما محميات عشان كيما نسكرهم كيما في جبل عرباطه محميه عرباطه مسكره دي يجوها الزوار مي بريسك مسكره ما هي اللي قاعده معناتها تضخ في الحيوانات للمحميات الاخرين بور لي ريانترودكسيون. خاطر قبلش احنا في الريانترودكسيون ما عندناش احنا حيوانات كلهم في اسبانيا. نجيبوا كيما نقولوا 2-3 كوبل نحطوه في المحميه دي نتاع عرباطه نكونوا كيما نعملوا مثلا نكثروا 10-20 نهزوهم المحميه بوهدمه جبيل دغومس فهمت كيفاش باش نحاولوا كنفرقوا نرجعوهم المنظومات الاحيائيه نتاعهم اللي كانوا فيها قبل. باهي زيد سفر بينا زين نسافر بيكم التوزر فين نلقاو محميه دغومس. دونك كيف دغومس هي الكونتينيتي نتاع بوهدمه هداج عرباطه دغومس بريسك هو نفس الحيوانات اللي موجودين في بوهدمه لكن قاعدين ما يدغومس مسكرة أكثر شوية. دغومس حاليا محلولة كونش الباحثين خاطر مازال ما فهمتني معناتها مازال ما كملش اللي حاجتهم به معناتها العدد نتاع الحيوانات اللي لازم يكون باش الناس تجي تتفرج
مازال ما وصلش الرقم نتاعو. ونحن بدينا ندخلوا الصحراء. احنا تو دخلنا معناتها في الصحراء السوبريور، معناتها شمال الصحراء، فهمتني. لكن تعدينا احنا وقت تعدينا الدورسال شقلنا الدورسال هو اللي موجود بالدورسال. عندك زغوان، الجريسه، شيء هكاكا، فهمتي، تمشي فير للجي. دونك بعتالي مش تولي صحراء الرمال على خاطر كلها محصوره من الشيره هذيك، مي صحراء تدريجيا. فهمتني كي نقولوا توزر سي اول معناتها بدايه مش نقولوش بدايه الصحراء، مي كمان الرمل معناتها فين نشوفوا الكثبان الرمليه سيرتو في عنق الجمل. فهمتني. عندنا البوا شو اسمه الواحات اللي فيهم كلهم رمل، ايكو سيستم اخر هذاك. فهمتني. باهي دغومس شنية فيها؟ دغومس كما قلت لك، دغومس هي تكمل بهدمه بريسك. الحيوانات اللي موجوده غاديك نحاولوا باش الحيوانات الكل اللي قلت لك معناتها عملنا ريانترودكسيون نوزعوهم في المكان، معناتها الاماكن البيئيه اللي كانت موجوده فيها. فهمتني. اكل الكولونيزاسيون دي زيسبيس معناتها في ليزير نتاعهم بشوي كيف مش في الدغوم زاد كيف مش يعمل معناتها تربيتهم في وسط لونكلو وبعدين باش يتسيبوا في الجبل بشوي اون ناتيور. دونك سي لو بيت هذاك، هو لو بيت ديما هكاك، نربيو في وسط المحميه في اللونكلو، وبعد بشوي فما اكليماتاسيون ديمارش كامله يعني باش ينجم هو يعني يمشي للناتيور اوتونوم يعيش وحده في الطبيعه. احنا المواطن ان شاء الله نقولوا نخطوا نهار اخر نرجعوا على الاقل، ما نقولوش 100% مي 50%، نشوفوا دي زانيمو اون ليبرتي اللي كانوا في القفص وحدهم يعملوا ليكيليبر نتاعهم. دونك لادابتاسيون تصير معناتها كليماتيك كل شيء. دونك والعباد تشوف اون ناتور، خاطر راهو باش تشوف حيوان في الناتور ماهوش كيما تشوف حيوان في اللونكلو. بالطبيعه في الناتور مش معناتها الحيوان باش يبتكر برشا، يختار معناتها برشا افكار باش يهرب منك، باش يتخبى. فهمتني. مش كيما نونكلو قدامك يبدا واقف وما يتحركش، ما يعمل حتى جيست. يعني ينجم حتى يطرح برشا افكار نتاع سياحه، انه تنجم تمشي تلوج، باش تولي باش تولي تمشي تعمل ديزافي باش تتبات. وهذا المهم، وهذا اللي بيه الفائده. نهار اخر وحنا نقولوا احنا السياحه الايكولوجيه هذه السياحه، انا باش نمشي باش نعمل مغامره، باش نقعد نهارين وثلاثه وشهر باش نشوف الانديفيديو وتعيش مغامره. خاطر كي تشوفوا سي با معناتها نشوه كبيره، ومن النشوه مش في هذيك فكليامات اللي عديتهم انت تصطاد فيه ويجيك من بعيد وباش تصور ويهرب بيك ويفيق بيك ويشم ريحتك وانت شنو مش تختار. فانا بقعه مش تتخبى. ما لازمش الواحد تصير له ديسيبسيون كان بعد 3 ايامات ما يلقى حتى لا شوف الحكايه راه فما ديسيبسيون. باغ اكزومبل نعطيك حاجه، انا ساعات نهبط لوج على حاجه نقعد بالجمعه مره متى هبطنا نصوروا في الفنك في الصحراء، اي كان زور ما صورنا حد شيء. كان زور كان زور ودي تقوم الصباح تمشي تلوج تلقى الحفر تقعد بحذاهم ما تصور حد شيء. لكن تجيك في اخر نهار وقت تصور اي تاع اخر نهار هذيك تنساك التعب تاع 15 يوم وانت تسمش فوق منك، ما تشوف حاجات اخرين زاد بيان سي بون تشوف، مي كوميم انت ساعات في مخك تحب تشوف حيوان معين مركز على حاجه. فهمتني. ما عادش حتى الاخرين كتشوف ما عادش تخمم فيهم برشا. فهمتني. دونك هذه من الحاجات اللي يشدوا باهي. مازال لنا بارك في الوقت، مازال لنا بارك هما مازالوا اكثر هما مش نتعدوا عليهم على الاقل مرور الكرام باش ما نحقروش البارك الاخرين. دونك نمشيو للصحراء تو فريمون لي ديزير الجبيل اللي هو اكبر محميه في تونس، اللي معناتها المساحه نتاعو قريب 150,000 هكتار. فهمني. دونك هذا في موجود في معناتها مش في تقولوا احنا في قلب الصحراء. داكور. خاطر فما بلوزو سود اللي نلقاو صنغر جباس زاد كيف نفس الكونتينيتي نتاع جبيل. صنغر جباس هذا اول مره نسمعها. اي لا صنغر جباس هذا سي الكرياسيون نتاعو صارت في 2010. دونك سي بلوزو سود على اساس انه باش يحمي، على خاطر تعرف انت فما تو براكوناج نتاع غزال الريم اللي يطلع حتى الدوس في الميغراسيون نتاعو في الليفير، يطلع حتى الدوس كثر البراكوناج. صيد الريم
اي صيد الريم ايواش كثر له براكوناج دونك ولا تعملت المحميه نتاع سنغر جباس باش توقف على الاقل تولي فما ايكو سيستيم غادي يقدر وما عادش البراكوناج يصير فيك البقعه هذيك فهمتني باش تولي هذيك الريزيرف وتنجم نهار اخر مثال اللي باش يخرج منها نجم معناتها ينجم يطلع الفوق نجم يصطادوا الصياده فهمتني دونك قلنا جباس كان نرجعوا فير الليست نتاع في ولايه مدنيه نلقاو ودكوك اللي هو توا زاد كيف محطنا بون ان شاء الله عن قريب تو جاء الدراسه الاخرانيه باش تولي معلول معناتها العموم باش تولي فيه دي فيزيتور ودي سيركوي وكل شيء فهمتني زاد كيف هذه معناتها نربوا فيه الحيوانات ونضخوا معناتها نسيبهم في الناتور يعني دونك قلنا واد كوك نرجعوا نطلعوا الفوق شويه بون خساره الولايات الكل مش كلهم فيهم دول المحميات عندنا جابس جربه مدنيه شو اسمها مهديه سوسه المسيره هذوما الكل ما فيهمش مي كوميم نطلعوا نلقاو مدفون لا مدفون ريزيرف نلقاو جبل زغوان كيف لهنا عندنا بون جبل زغوان فهمتني اللي هو محميه دونك زاد الكرياسيون نتاعو صارت ديرنييرمون سون 2010 مي كوميم جبل زغوان سي معروف بالصوره نتاعو اللي موجودين فهمتني معروف زاد ان شاء الله نهار اخر باش يقع فيه زاد هو ريانترودكسيون تاع البوتور فوف والنسر هذا اللي انقرض من لي زاني اخر واحد شي معناتها كان يعش في لي زاني 75 هكاك اخر واحد شاف فهمتني دونك ان شاء الله معناتها ريانترودكسيون تصير في جبل زغوان واللي احنا ماشيين فيها هذه معناتها مع عده جمعيات معناتها نحبوا نعاودوا ريانترودكسيون تاع الرقمه هذه غاديكا وفي المفلون زاد كيف نجم نلقاو مفلون اون ناتور في جبل زغوان يعني دونك هذوما المحميات بريسك كل لكن كان نمشيو للريزيرف نلقاو عدد كبير زاد مع لي ريزيرف ناتوريل اللي معناتها هبط معناتها منشور فيهم في الرايد رسم موجم محددين حتى بالنومبر ديكتار نتاعهم بالمكان نتاعهم بريسك نجم نقولوا في كل ولايه عندنا او موان فما ريزيرف ناتوريل انا معناتها نجم نحب حتى لي ريزيرف ناتوريل نهار اخر ان شاء الله يكونوا زاد هما كيف تكون عندهم نفس الصبغه للحديقه الوطنيه علاش ما يكونوا زاد محلولين خاطر ريزيرف ناتوريل ساعات مسكن معناتها فيرمي يكونوا محلولين العموم بس سي رضا يعطيك الصحه شكرا على هالسفره هذه يعني ركبنا معك في سفينه وقعدت هكا هزيتنا معك نبحروا في وسط في وسط الطبيعه الحيه المناطق التونسيه معناتها المنطقه من إيتاج لإيتاج حتى وصلنا للصحراء من إيتاج حتى للصحراء باهي فكرة والله كان حديث شيق سيدي يعطيك الصحة ومرحبا بك في فرصة أخرى كان مش نعاودوا نجبدوا موضوع عنده علاقة بالإيكو سيستم في تونس إن شاء الله شكرا جزيلا شكرا لكم أنتم إن شاء الله موفقين في المشوار متاعكم يعيشك الله يخليك